أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. सूरह यासीन शरीफ मकिया, इसमें 83 आयतें और 5 रकू हैं। यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम लितुन्ज़िर क़ौमन मा उन्ज़िर आबाउहुम फहुम गाफ़िलून। लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फहुम ला युमिनून। लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फहुम ला युमिनून। इन्ना जअलना फी अहनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून। वजअलना मिन बैनि ऐदिहिम सद्दन व मिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून। वसवाء अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। इन्नमा तुनज़िरु मन इत्तबअ अज़्ज़िक्र व ख़शिय अर्रहमान बिल-ग़ैबि फ़बश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम। इन्ना नहनु नुह्यिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आसारहुम व कुल्ला शैइन अहसयनाहु फ़ी इमामिन मुबीन। वाज़रिब लहुम मसलन अस्हाबल क़र्यति इज़ जाअल मुरसलून इज़ अरसलना इलैहिम इस्नैनि فكذبوهما فأرسلنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا طائركم إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين نتبع من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا الله في ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. إذا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين كانوا إلا سيئة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا قالوا به يستهزئون. ألم
والأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها قرنا يأكل وجعلنا فيها جنة من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكل من ثمره وما من الغيب فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية الله ويل نسلك منه النار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر الله ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنك حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثل ما يركبون وإن شاء نغرقهم فلا شريك لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله وعلى الذين كفروا للذين آمنوا ونطيعوا من لو يشاء الله إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا سيئة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا من الأجداث إلى ربهم ينسلون وقالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعلمون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قول من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين ومبين ولا أن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أولا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر قرآن مبين
من كان يغايك القول ولا الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهزرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وهذا من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي ينشأ ولا مرة وهو بكل خلق عليم والذي جعل لكم من الشجر المخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون آمین ثم آمین ماشاءاللہ سورۃ یاسین کی تلاوت پڑھی اگر اس میں کوئی غلطی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے اور میرے مسلمان بھائی تمام سورۃ یاسین پڑھا کریں ایک دفعہ پڑھنے سے 10 قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے اور اللہ پاک اس کی رحمت اور برکت اور پڑھنے کی برکت سے اگلے پچھلے گناہ اللہ پاک معاف فرما دیتا ہے سچے دل سے توبہ کر کے پڑھے انشاءاللہ تعالی دنیا میں بھی خوشیاں ملیں گی اور آخرت میں بھی خوشیاں ملیں گی یا اللہ پاک تو رحیم کریم رحم فرما کرم فرما اور ہمارے والدین کی بخشش کر تمام مسلمانوں کی بخشش کر یا اللہ پاک ان کے صدقے سے ہماری بھی بخشش عطا فرما یا اللہ ہمیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما تمام مسلمانوں کو اعلیٰ مقام عطا فرما یا اللہ تو رحیم کریم رحم فرما کرم فرما آمین ثم آمین جب دنیا بانی سے رخصت ہو ہماری زبان پہ ہو بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ